بونجور، بهذا الفيديو حنخلص الشابتر 8 اللي هو الشانجمون d'état. كان باقي عنا دو اكتيفيتي اللي هن الكاتر والسنك. كان احنا كنا ديجا شفنا السوليديفيكاسيون والفيزيون، رجعنا شفنا الابوليسيون والكوندنساسيون، وقلنا انه هول الفينومين بيصيروا عند تمبيراتور كونستانت. اخدنا نحن اكزامبل للأو، شفنا انه السوليديفيكاسيون والفيوجن بيصيروا à 0 degré Celsius، هذا بالكا تبع الأو بور، والإبوليسيون والكوندنساسيون بيصيروا à une température de 100 degré Celsius كمان بالكا تبع الأو بور. اوكي، وقلنا انه السوليديفيكاسيون هي الشانجمون تبع الإتا، من الإتا اللي الشانجمون تبع الماتير من الإتا ليكيد للإتا سوليد، والفيزيون هي من السوليد للليكيد، الإبوليسيون هي من الليكيد للغاز، والكوندنساسيون هي من الغاز للليكيد. اوكي، هلا حنشوف variation de volume durant la fusion et la solidification. حنشوف كيف بيتغير الفوليوم لما نكون عم نعمل solidification ولا fusion لسubstance معينة. هلا هون بهيدي الاكتيفيتي 4 في عنا expérience بالdocument 9. La figure 1 du document 9 représente une quantité d'eau contenue dans un bécher. لكن هون بالفيجور 1 عنا bécher فيه de l'eau، اما بالفيجور 2 عنا الميم quantité d'eau mais après congélation. يعني شو عملنا نحن هون؟ عملنا solidification، سقعنا هذا البشر لصار عنا solidification، يعني فينا نعتبر حتى انهم مثلا بالثلاجة. اوكي، هلا هون اول سؤال، nommer le changement d'état qui a eu lieu. تحولت الأو من الإتا ليكيد للإتا سوليد، يعني صار في عندي solidification. اوكي، يعني le changement d'état qui a eu lieu، اكيد كتبنا قدامنا وعم نكتب كل شي، عم ناخد نوت. Le changement d'état qui a eu lieu، le changement d'état qui a eu lieu est la solidification. Le changement d'état qui a eu lieu est la solidification. Ok. هلا هون indiquer le volume d'eau avant sa congélation. هون عم بيقولولنا نقول قد ايه الفوليوم تبع الأو قبل congélation. اوكي، هلا هون هن مش حاطين unité على البشر. اوكي، فحنعتبرها مليليتر. اوكي، مثل العادة نحن شو كنا نعمل تنلاقي الفوليوم؟ كنا نجي ونشوف كل ديفيزيون قد ايه الفالور تبعها. هلا النيفو تبع المي واصل لهون. اوكي، من 100 لل 150 عندي 50 صح؟ من 100 لل 150 قد ايه عندي 50. وهول ال 50 مقسمين على ديفيزيون 2 3 4 5. اوكي، لكن من هون لهون في عندي 50 صح؟ نرجع نتذكرهم شوي. وكم ديفيزيون عندي ديفيزيون 2 3 4 5، يعني 5 ديفيزيونات عطيوني 50. يعني كل ديفيزيون قد 50 sur 5 égale 10. يعني انا كل ما اطلع ديفيزيون بطلع 10. اوكي، اوكي. واذا بدنا نتأكد اكتر بنعد من 50 لل 100، مثلا 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 50. يعني كل ديفيزيون هي دو 10 مليلتر. اوكي، لكن قد ايه الفوليوم تبع الاو افون كونجيلاسيون، يعني بالفيجور 1. اوكي، نحن واصلين هيدي الديفيزيون
قلنا كل ديفيزيون 10 يعني 110 120 130. يعني le volume تبع l'eau avant congélation est de 130 millilitres. Ok, يعني نحط هون le volume de l'eau avant sa congélation est de 130 millilitres. اوكي، اكتبوا انتو على البشار مليليتر كرمال تعرفوا انها هي الكتاب بما انه هن منن حاطين. لكن le volume de l'eau avant sa congélation est de 130 millilitres. هلا هون عم بيقولوا لنا indiquer le volume de l'eau après sa congélation يعني بالفيجور 2. هلا هون اذا بنلاحظ بالفيجور 2 النيفو تبع الجلاس واصل على 150 يعني الفوليوم تبع الجلاس est de 150 millilitres. Ok, لكن le volume de l'eau après sa congélation est de 150 millilitres. Le volume de l'eau après sa congélation est de 150 millilitres. Et le volume de l'eau après sa congélation est de 150 millilitres. Alors, ce volume augmente-t-il ou diminue-t-il durant la congélation؟ عم يسألونا هون إذا الفوليوم تبع ذات الكانتيتي de l'eau. أكيد بدنا نعرف إنه هيدي ذات الكمية، يعني ما نحن لا زدنا مي ولا نقصنا، ذات كمية المي، بس نحن شو عملنا لها كونجيلاسيون، سقعناها تتصير جلاس، يعني كأنه حطيناها بالثلاجة. اوكي، يعني كمية المي ما زادت ولا نقصت، بس الفوليوم تبعها هو اللي اتغير. هون عم بيسألونا اذا هذا الفوليوم زاد ولا ناقص. نطلع على الفيجور، اكيد عم بيسألونا هذا الشيء durant la congélation. يعني نحن شو عم نعمل؟ عم نعمل solidification، عم نحول الأو ليكيد تتصير أو solide، يعني تتصير جلاس. هلا avant la congélation كان عنا 130 millilitres هو الفوليوم de l'eau. Après la congélation صار عنا 150 millilitres هو الفوليوم تبع الأو على l'état solide بس. يعني بقى عندي زاد كمية المي بس تغير الإتا تبعها وزاد الفوليوم، كان 130 صار 150. يعني ce volume نكتب ce volume augmente durant la congélation. Ce volume augmente durant la congélation. Ce volume augmente durant la congélation. لكن لما نعمل هون عم نحكي عن الأو، ما عم نحكي عن غير ماتير. اوكي، لما نعمل سوليديفيكاسيون للأو على l'état liquide الفوليوم تبعها بيكبر. طيب إذا أنا هلأ بجي بدوب هيدي الجلاس، كمية الجلاس هون بعمل فيوزيون لهيدي الكانتيتي دو جلاس، الفوليوم تبعها قديه بده يصير؟ بده يرجع مثل قبل. يعني بالسوليديفيكاسيون الفوليوم تبع الأو عم نحكي عن الأو، بدنا ننتبه كتير منيح عن شو عم نحكي. لكن بالسوليديفيكاسيون الفوليوم تبع الأو augmente، بس بالفيوزيون تبع الأو الفوليوم ديمينو. ليه؟ لأنه إذا نجي مندوب هيدي الكانتيتي دو جلاس بدنا نرجع بالقلب، يعني كأنه هيدي الفيجور 1 بدها تصير وهيدي الفيجور 2 بيكونوا 150 مليلتر، لما يدوبوا بدهم يرجعوا لل 130 مليلتر. اوكي، لكن بالفيوزيون تبع الأو تبع الجلاس تنقول الفوليوم va diminuer tandis que dans la solidification de l'eau le volume va augmenter. بدنا ننتبه كتير منيح انه نحن عم ناخد عطول كا بارتيكولير اللي هو الأو، ما عم نحكي عن كل الماتير. يعني اذا بنحكي عن الفار مثلا، الفار كلنا بنعرف انه فينا ندوب الحديد لما نحميه على حرارة كتير عالية وبيغيروا شكله هالاخبار. فالحديد لما يعمل فيوزيون بيعلى الفوليوم تبعه، ولما يعمل سوليديفيكاسيون بيصغر الفوليوم تبعه. اوكي، بس الأو لا، الأو بالقلب. كل ماتير عندها الكاركترستيك تبعها. اوكي،
لكن le volume de l'eau augmente durant sa congélation. لكن لما نعمل solidification للأو à l'état liquide الفوليوم تبعها بيزيد، وإذا بنعمل لها فيوزيون الفوليوم تبعها بينقص. كرمال هيك بيقولولنا ما بيسوى نحط مثلا قنينة مي مختومة بالتلاجة بتفقع. ليه؟ لأنه الفوليوم تبع الأو بده يكبر لما يعمل كونجيلاسيون، وبتبطل يساعوا بقلب القنينة، بصيروا يشدوا على البروا تبع القنينة من جوا وبتفقع القنينة. مثلا إذا بتحطوا مثلا تانكية بيبسي أم قنينة قنينة عصير أم حيلا شي من هول الفوليوم تبعهم بيكبر لما يعملوا سوليديفيكاسيون. كرمال هيك بيقولوا اوعى تنسوهم بالتلاجة مثلا بيفقعوا. ليه؟ لأنه الفوليوم تبعهم برجع بعيد بقلب القنينة اللي هن فيها، بقلب الريسيبيان اللي هن فيه، وهذا الريسيبيان مسكر. لما يكبر الفوليوم جوا شو بدهم يعملوا؟ هو الفوليوم حيضل يكبر يوصل لمحل يصير على القد، وتكون بعد ما خلصت الكونجيلاسيون. نرجع منفوت بعد بالكونجيلاسيون والفوليوم بيكبر زيادة، تصير القنينة منا قادرة تحمل هذا الفوليوم اللي بقلبها. شو بدها تعمل؟ بدها تفقع. اوكي، هذا بالنسبة للفوليوم، الفارياسيون تبع الفوليوم مع الفيوزيون والسوليديفيكاسيون. لكن الفوليوم بيتغير مع الفيوزيون وبيتغير مع السوليديفيكاسيون. S'informer, le volume de la plupart des substances diminue durant la solidification. اوكي، لكن عم بيقولوا لنا هون انه الفوليوم تبع أغلبية السubstances بيصغر durant la solidification, tandis que le volume de l'eau augmente généralement. Le volume change durant la solidification et également durant la fusion. يعني والvolume كمان بيتغير durant la fusion. يعني لما نرجع نعمل fusion للجلاس بده يرجع الفوليوم تبعها مثل ما كان بالاول. مثلا مثل هون اذا بنعمل اذا بنعمل فيزيون لهيدا الجلاس الفوليوم تبعها بده يرجع سنترال. اوكي، هلا بالنسبه للفارياسيون دو بوان ديبوليسيون افيك لا بريسيون حنشوف انه لو بوان ديبوليسيون بيتغير مع البريسيون. نحن قلنا انه لو بوان ديبوليسيون هو للمي بيكون 200 دوغري سلسيوس. اوكي، على هذا بيكون 100 دوغري سلسيوس à une pression atmosphérique de 1 bar. اوكي، لكن نحنا بهيدا الدوكيمون هون شو عم نعمل؟ عم نغلي مي، عم نسخن مي jusqu'à ébullition. اول شي au niveau de la mer la pression atmosphérique est de 1 bar. شفنا انه حرارة المي هي عم تغلي هي 200 دوغري سي. نحنا قلنا انه ما بنقدر نسخن المي ل une température اعلى من 100 دوغري. ليه؟ لانه بيتبخروا. اوكي، يعني اكتر شي بتوصل للمي une pression de 1 bar هي 200 دوغري. هلا contenant fermé sous pression، هون حاطين contenant مسكرينه وعاملين بطريقة انه تكون البريسيون بقلبه 2 بار مثل ما عم نشوف هون. اوكي، لكن غلينا المي ولقينا انه التمبيراتور تبع المي هي 220 دوغري سلسيوس. شو صار هون؟ لما زادت البريسيون زاد البوان ديبوليسيون. اوكي، لكن لما زدنا البريسيون زادت على البوان ديبوليسيون. هلا au sommet du Mont Blanc، اوكي، البريسيون اتموسفيريك هونيك على السومي est de 0,5 بار. اوكي، كمان غلينا المي ولقينا انه وصلت ل une température de 80 دوغري سلسيوس. يعني لما وطيت البريسيون على الاو قدرت شو صار؟ وطي لو بوان ديبوليسيون. صار كان مثلا على une pression de 1 bar 100 دوغري سلسيوس، لما صار على une pression de 0,5 بار صار 80 دوغري سلسيوس. يعني لما تكبر البريسيون على الليكيد بيعلى البوان ديبوليسيون تبعها، ولما تصغر البريسيون على الليكيد بيوطى البوان ديبوليسيون تبعها. هذا الشي اللي لازم نفهمه من هيدا الدوكيومون 10. اوكي،
Les figures du document 10 représentent l'évolution de l'eau dans un contenant dans différentes situations. Complétez le tableau suivant en indiquant pour chaque figure la pression et le point d'ébullition correspondant. اوكي بدنا هون بس نعبي التابلو. في عنا بالفيجور 1 situation au niveau de la mer قد ايه كانت البريسيون وقد ايه كان le point d'ébullition. Figure 2 contenant fermé sous pression نحط قد ايه البريسيون وقد ايه le point d'ébullition. و situation 3 au sommet de Mont Blanc قد ايه البريسيون قد ايه le point d'ébullition. اوكي هلا بالسيتواسيون 1 au niveau de la mer إذا بنطلع منيح بالدوكيومون البريسيون اتموسفيريك هي 2 امبر، يعني بنحط هون امبر. هون حاطين اليونيتي ما في داعي نحطها، بنحط هون بس بس انا بفضل تحطوا امبر كرمال تضلوا منتبهين انه اليونيتي تبع البريسيون هون هي بار. اوكي لكن هون بنكتب امبر. قد ايه كان البوان ديبوليسيون؟ البوان ديبوليسيون كان مثل ما عم نشوف على الترمومتر هو 200 دوغري سلسيوس. اوكي لكن البوان ديبوليسيون تبع الاو هو على طول 100. عادة هو البوان ديبوليسيون هو يعني هي نعتبرها التمبراتور اللي عليها بتبلش الابوليسيون. نحن قلنا انه بالاو بتبلش الابوليسيون اكيد سو une pression de atmosphérique de 1 bar بتبلش à une température de 100 degrés Celsius. ok لكن هون البوان d'ébullition est de 100 degrés Celsius. هلا contenant بالفيجور 2 contenant fermé sous pression قد ايه كانت البريسيون بقلب هذا الكونتونان؟ كانت دو 2 بار مثل ما عم نشوف هون. البريسيون كانت دو 2 بار والبوان ديبوليسيون كان دو 120 degrés Celsius. لكن لاحظنا عليت البريسيون على لو بوان ديبوليسيون. لكن البريسيون هون كانت دو 2 بار بنحط بهيدي الكاز هون نكتب 2 بار والبوان ديبوليسيون بالفيجور 2 كانت دو 120 degrés Celsius. لكن بهيدي الكاز هون بنحط 120 degrés Celsius. هلا بالفيجور 3 بتالي السيتواسيون في عنا او سومي دو مون بلان. اوكي على السومي تبع هذا الجبل البريسيون اتموسفيريك هي دو 0.5 بار. لاحظنا البريسيون وطيت عن 1 بار صارت مثلا 0.5 بار. شو اللي وطي؟ البوان ديبوليسيون صار 80 degrés Celsius. هون كان 100 degrés Celsius. لكن وطيت البريسيون وطي معها البوان ديبوليسيون. لكن هون البريسيون كانت 0.5 بار والبوان ديبوليسيون كان 80 degrés Celsius. لكن حابة انا التابلو قدامكم ثم هون امبر هون كان température d'ébullition هي 100 degrés Celsius. اوكي بتاني فيجور كانت البريسيون 2 بار صارت température d'ébullition 120 degrés Celsius. لكن لاحظنا عليت البريسيون شو على مع البوان ديبوليسيون. هلا باخر سيتواسيون كانت البريسيون 0.5 بار. اوكي شو بين عنا البوان ديبوليسيون؟ بين 80 degrés Celsius. يعني لما وطيت البريسيون وطي معها البوان ديبوليسيون. هذا بالنسبة للتابلو. اوكي لكن بكل فيجور عم نقول شو السيتواسيون عم بس علينا نحنا نحط قد ايه البريسيون وقد ايه البوان ديبوليسيون. اوكي هذا بالنسبة للتابلو. هلا اخر شي بهيدا الكور اخر question. Comment varie le point d'ébullition de l'eau lorsque la pression augmente؟ عم يسألونا هون كيف بيفرق le point d'ébullition تبع الأو لما البريسيون تعلى.
احنا شفنا هون بهذا الدوكيمان لما علينا البريسيون كانت 1 بار عليناها ل 2 بار. Le point d'ébullition كان 100 degrés Celsius قد صار 120 degrés Celsius. يعني لما علينا البريسيون على مع le point d'ébullition. يعني بكل بساطة le point نجاوب بهالطريقة le point d'ébullition de l'eau augmente lorsque la pression augmente. Ok? Le point d'ébullition de l'eau augmente lorsque la pression augmente. Le point d'ébullition de l'eau augmente lorsque la pression augmente. آخر شي هون هيدي البارتي en gris. Le point d'ébullition de l'eau augmente lorsque la pression augmente et vice versa. شين vice versa والعكس صحيح. يعني بدون ما يرجعوا يكتبوا هن جملة تانية le point d'ébullition de l'eau diminue lorsque la pression diminue بحطوا vice versa يعني بيكون قصدهم فيها هيك. لكن لما تعلى البريسيون le point d'ébullition de l'eau augmente. لما توطى البريسيون le point d'ébullition تبع l'eau diminue. Conclusion, le changement d'état d'une matière s'accompagne du changement de son volume. يعني لما يصير في عنا changement d'état الvolume بيتغير. Lorsque la pression augmente, le point d'ébullition d'une matière augmente et vice versa. Ok, لكن le point d'ébullition بيتعلق بالبريسيون. لما تعلى البريسيون بيعلى le point d'ébullition. لما توطى البريسيون بيوطى le point d'ébullition. هلا بالessentiel énergie thermique et changement d'état. La chaleur gagnée ou perdue par une substance affecte le mouvement des particules de cette substance. نحن قلنا لما une substance gagne de la chaleur le mouvement تبع البارتيكول بيصير plus agité. ولما une substance perd de la chaleur قلنا البارتيكول بيصيروا moins agité. La matière peut passer d'un état à un autre si elle est chauffée ou refroidie. Ok, نحن بنقول chauffée يعني elle gagne de la chaleur ou refroidie يعني elle perd de la chaleur. ok, لكن نحن قلنا انه الماتير بتتغير بتنتقل من état لإتا. يعني بتكون solide بتصير liquide عم بتكون liquide بتصير غاز. إذا هيدي matière عم تربح de la chaleur si elle est chauffée أما عم تخسر de la chaleur si elle est refroidie. Ok, la solidification est le passage de l'état liquide à l'état solide en dégageant de la chaleur. بنقول إنه الماتير elle dégage de la chaleur يعني عم تخسر de la chaleur. ok, نحن قلنا لما une matière بتخسر de la chaleur بتسقيها. فذات الشي نحن بنسقيها on refroidit une matière pour que cette matière passe de l'état liquide à l'état solide. Ok, la fusion est le passage de l'état solide à l'état liquide en absorbant de la chaleur, en gagnant de la chaleur. نحن ما بنجي ومثلا الثلجة ما بنجي ومثلا بنحميها كرمال تدوب. اوكي بتكون عم تربح de la chaleur. هيدي هي الفيوجن. L'ébullition est le passage de l'état liquide à l'état gazeux en absorbant de la chaleur. زيت الشي نحن بنجي مثلا بنغلي المي بنولع تحت نار بنكون عم نعطيها de la chaleur. بتكون هيدي الماتير عم تسحب de la chaleur. Elle absorbe de la chaleur. ok. La condensation est le passage de l'état gazeux à l'état liquide en dégageant de la chaleur. بتكون عم تخسر de la chaleur. بتكون عم توطى التمبérature تبعها. Elle passe de l'état gazeux à l'état liquide. شفنا الاكزامبل تبعها. طبعا لما نشيل مثلا قنينة مسقعة ونحطها على الطاولة بصير الهواء اللي حواليها اللي هو فيه de vapeur d'eau بصير يدقر فيها وبيسقيها بيخسر de la chaleur وبيبينوا نقط مي على القنينة. La température d'une substance pure reste constante durant le changement d'état. وقلنا انه changement d'état بيصير sous une température constante. ok, يعني solidification
بتصير à 0 degré Celsius. أكيد إذا عم نستخدم une substance pure، يعني إذا عم نحكي عن ال eau pure، solidification تبع ال eau pure بتصير à 0 degré Celsius. الفيوجن تبع ال eau pure بتصير à 0 degré Celsius. l'ébullition ou la condensation تبع ال eau pure بيصيروا à 100 degrés Celsius. Ok. Variation de volume durant le changement d'état. Le changement d'état d'une matière s'accompagne d'un changement de son volume. Ok. ما في قاعدة معينة انه لما يصير في عنا solidification الفوليوم بيكبر، ام لما يصير في عنا fusion الفوليوم بيصغر. هيدا الشيء dépend de la matière. يعني قلت لكم الاكزامبل تاع اذا بناخد اكزامبل الاو لما نعمل لها solidification بيكبر الفوليوم تبعها، بينما الفير اذا بنعمل له solidification الفوليوم تبعه بيصغر. اوكي. يعني اذا بنلقط مثلا اذا بنعمل فيزيون للجلاس، عم نحكي هون عن اكزامبل الفوليوم تبعه بيصغر، بس اذا بعمل فيزيون للفير الفوليوم تبعه بيكبر. اوكي. واخر شي variation du point d'ébullition avec la pression. Lorsque la pression augmente, le point d'ébullition d'une matière augmente et vice versa. يعني لما نكون نحن عم نشتغل sous une pression مثلا 1 بار، بيكون عنا ال point d'ébullition تبع ال eau est de 100 degrés. اذا بيجي انا بزيد هيدي البريسيون لتصير 2 بار، ال point d'ébullition تبع ال eau بصير 120، بيعلى. كان 100 صار 120. كنا عم نشتغل sous une pression de 1 bar، صرنا عم نشتغل sous une pression de 2 bar. لاحظنا انه عالي ال point d'ébullition. وهلا اذا بنجي بنوطي ال point d'ébullition بيوطى سوري اذا بنجي بنوطي البريسيون بيوطى ال point d'ébullition. مثلا اذا كنا عم نشتغل sous une pression de 2 bar كان ال point d'ébullition تبع ال eau 120 degrés Celsius، برجع بشتغل sous une pression de 0,5 bar. اخذنا الاكزامبل تبع المون بلان، le point d'ébullition بصير 80 بيوطى. اوكي. لكن لما تعلى البريسيون البوان d'ébullition بيعلى، ولما توطى البريسيون البوان d'ébullition بيوطى. اوكي. ميرسي بوكو.